أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت حق قبول. يا الله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره والبعث بعد الموت حق. يا الله اللهم بجاه حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى وبجاه شعره الشريف أن لا تدع لنا في مقامنا وقربنا من الحبيب المصطفى ومجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرتها يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا واقض ديوننا وفرج كروبنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ثبتنا عند حبيبك المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم شرفنا أن نجتمع به في الدنيا وفي اليوم واللحظة وفي الآخرة وعند القبر وفي القبر وفي الجنة، وأن نكون معه مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ومع أوليائك الكرام، وخاصة مع سيد الشيخ محمد ناظم الحقاني وسيد الشيخ عبد الله الدغستاني وجميع الأولياء والصالحين في هذه البلاد والأقطار، وفي أفريقيا وفي ماليزيا وفي أندونيسيا وفي شرق آسيا وفي غرب آسيا وجنوب آسيا وفي المشرقين والمغربين وفي المشارق والمغارب وفي بلاد أوروبا وأمريكا يا رب يا الله. والله على ما نقول وكيل. تبنا ورجعنا إلى الله، نتوب إلى الله توبة نصوحة. ربنا اغفر لنا بجاه الحبيب المصطفى وبجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه شعرة من شعره الشريف، خصلة من شعره الشريف الذي وصلت إلينا الحمد لله ببركة الصالحين وبركة الأولياء وبركة يا رب يا الله عبادك المخلصين والمخلصين. اللهم تقبل واعف عنهم واغفر لهم الذين قاموا بهذا المجهود يا رب يا الله وأحضروها إلينا بحرمة الحبيب المصطفى وبحرمة سر سورة الفاتحة. شعر النبي صلى الله عليه وسلم عندما the holy hair of Prophet صلى الله عليه وسلم, when you do shahada in front of the holy hair, the hair moves, and I was as if by one of the holy hair, this many of them here, one of them was moving, this one on the left side was moving when you make shahada. inshallah رؤيا حقيقية ورؤيا صادقة إن شاء الله، ورؤيا ليس بتفكير ولكن بإرشاد وإلهام إلى قلبي من طرف شيخي، حيث كانت هذه اللحية هذه الشعرة الشريفة من شعره الشريف تتحرك. It was moving. May Allah forgive us بحرمة الحبيب وحرمة الفاتحة. Anyone wants to take picture now? اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا